المشروع هذا اسمه فلامينغو بلو، صاير في منطقة بيوكشك مجي بإطلالات على البحر. مساحة أرض المشروع 5282 متر مربع بعدد شقق إجمالي 59 شقة فقط. أما بالنسبة لعدد الطوابق ففي عندي 5 طوابق بكل برج، وآخر طابق عم بيكون هو لشقة دوبلكس. بكل طابق عم بيكون في إما شقتين أو 3 أو ماكسيموم 4 شقق. أما بالنسبة للأنماط فمتوفر عندي غرفتين وصالون، و3 غرف وصالون، و3 غرف وصالون دوبلكس، و3 غرف وصالونين دوبلكس. عدد الأبراج بالمشروع هن برجين فقط. رغم ذلك عملوا لكل برج كذا مدخل. البرج الأول عملوا له 3 مداخل، البرج الثاني عملوا له مدخلين. طبعا بكل مدخل عم بيكون في مصعد خاص، وعم بيكون في بالطابق الواحد إما شقتين أو 3 أو 4 ماكسيموم مثل ما ذكرت. فهذا الشيء بيعطي خصوصية أكثر للأشخاص الساكنين. أما بالنسبة لعدد المحلات التجارية في المشروع فهن عملوا فقط 6 محلات تجارية. في عندي هون شقة عرض 3 غرف وصالون، مساحة إجمالية 157، مساحة صافية 112.16. الباب من الخارج حابب بس انكم تشوفوه، لونه بني كتير جميل ومقلم هيك بالأسود، القفل أسود، المسكة سودا، الناظور هذا أسود، فكتير عاطي جمالية وتقل من الخارج. لما منسكره من الداخل لونه مختلف تماما، كمان كتير حلو، وجاي اللون الأبيض من الداخل كتير جميل مع ألوان الشقة. الأقفال من ماركة الكالي يعني هي الأفضل حاليا بتركيا، فعن جد غنية عن التعريف. هون في عندي كمان جهاز الانترفون، وهون في عندي الصالون. الباب هذا تبع الصالون يعني أو الأبواب بشكل عام بالشقة كأقفال كأخشاب عجبتني جميلة، حتى لون الأبيض كتير طالع حلو. بس ممكن يكون هذا الموضوع مزعج إنه الزجاج اللي بالوسط شفاف، فأنا بالصالون عندي ضيف ناس جوا بدها تتحرك بالبيت، الموضوع شوي مزعج. ممكن الشخص يحط لساقة، كتير الحل بسيط، يعني لساقة في منها أشكال وألوان وموديلات، فالحل بسيط ومانو مكلف. مساحة الصالون 29 متر فاصلة 59، يعني كمساحة الصالون جدا جدا يعتبر مساحته جيدة. طبعا كل شيء عم بتشوفوه هو عبارة عن ديكور، الفرش مانو داخل بسعر البيع، هو بس للعرض. هون في عندي واجهة زجاجية كاملة. الباب تبع البلكون هذا بشكل نصف مساحة الواجهة الزجاجية، فلما بيتسكر هو سلس، يعني بالفتح والتسكير ما كتير صعب. ولكن الحلو بالموضوع انه انا فيني افتح نصف الواجهة الزجاجية، مش مجرد باب واطلع لبرا، فانه بينفتح وبيتسكر. وهون في عندي زجاج مع الومنيوم، هذا من شان موضوع الامان. الاطلالة على داخل المشروع، المساحات الخضراء، على المسبح، على البحر، فالاطلالة كتير جميلة، الاطلالة عن جد خلابة كتير عجبتني. في مكيف هون، بس هذا المكيف مع الأسف فقط للعرض، الشخص هو بيشتري من حسابه. هون في عندي المطبخ هذا مساحته 16.8. الجودة والكواليتي الموجود بالمطبخ أو بالشقة أو بالمشروع كاملا كتير عجبتني، كتير حلوة عن جد، مشتغلين شغل ظريف. هذا مرمر، هون مرمر، في برايز كهرباء هون، بريز كهرباء هون، هي طاقة مشان الإنارة المخفية اللي لسه بدها تركب، هذا الشريط تبع الإنارة المخفية، فبتركب هون لحديت هون، تعطي إنارة كتير كتير جميلة. الطباخ هو صاحب الهواء من ماركة سيمنز، ألماني، داخلين ويسلموا من ضمن سعر البيع. هذا الطباخ عن طريق الكهرباء، ما في شيء بالشقة بيشتغل عن طريق الغاز، ما دخلوا غاز أبدا على هذا المشروع. هذا النظام الجديد اللي أغلب المشاريع صارت هلأ
تتبعه، لانه عن جد الغاز خطير، يعني لا سمح الله ممكن يصير تسرب غاز او شيء، فالغاز خطير. ما في حاجه له. الفرن عن طريق الكهرباء، هذا عن طريق الكهرباء. التدفئه مركزيه، تدفئه تحت الارض كمان، ما في حاجه نهائيا يعني للغاز، فالغاز ما لازم يفوت على الشقه. الخزن كالوان يعني الاخشاب كثير عجبتني، الابواب كمان الوانها حلوه، هذا الزجاج شفاف بس مثل ما ذكرت حله بسيط، والباب هذا بينفتح هيك وبيتسكر سحاب، يعني ما من هدول الابواب اللي بياخذوا مساحه كثير، فهذا انا كثير بيعجبني لانه ما بياخذ مساحه. الخزن ابدا ابدا ما في صوات، الدروجه اشي كثير جميل، الالوان حبيتها. الفرن هذا كمان رح يسلمونا اياه الماني. الميكروويف مع الاسف ما موجود، لا هو ولا هي غسالة الصحون والكاسات. هذا تاتش الميكروويف كثير حبيته، عن جد كثير حلو، ممكن الشخص ياخذ مثله لانه مكانه راح يكون موجود. البراد كثير كثير جميل بس كمان للاسف لا يسلم، حبيته كثير كحجم كجماليه. في له كاميرا هون، في له كاميرا هون تشتغل عن طريق الواي فاي. هلا شو فكرتها بالضبط هي الكاميرا انا ما عرفت، بس يعني حسب ما حللت انه ممكن الشخص يفتح من موبايله يشوف شو في داخل البراد اذا ما حب هو انه يقوم لعند البراد. فالموضوع شوي مضحك ولكن جميل بصراحه، عاطي هيك نوع من التغيير هذا البراد. فمخصصين كل رف في شيء معين بينحط، حتى هي متحركه بتروح يمين بتروح شمال. كثير كثير حلو هذا البراد، تفاصيله يعني عن جد كثير جميله. من برا في شاشه كمان مشان التحكم. بنصح فيه ولكن سعره اكيد ما حيكون رخيص، رح يكون شوي مرتفع. هون في عندي البلكون او التراس فيني اقول عنه، مساحته 7.63، مساحه جيده. هذا زجاج ملبس الومنيوم، هدول بس للزينه، يعني هدول من برا عاطين شكل البرج شكل خارجي كثير جميل، فهن جيدين كزينه. هون بتركب قطعه المكيف الخارجيه، طبعا المكيف ما لا يسلم ولكن هذا هو مكانه. فبرا المساحه كثير كبيره، ممكن كمان الشخص انه يحط طاوله الطعام برا بدل ما يحطها في الداخل. بالنسبه لمزايا المشروع، هلا بصراحه اكثر اشي لفت لي انتباهي موضوع الكواليتي، يعني هن مشتغلين جوده بهذا المشروع جدا ممتازه، مو مسترخصين بشيء ابدا. انا هذا اللي لاحظته، يعني حتى على مستوى المصاعد رغم انه في بس برجين وعدد طوابق بس 4 طوابق يعتبر، لانه اخر طابق هو شقه دوبلكس، وبالطابق الواحد في عدد شقق جدا قليل، الا وهن مختارين ماركه مصاعد شندلر اللي هي تعتبر من افضل ماركات المصاعد عالميا. فانه حتى بهيك شغله ما استرخصوا، فانه مو مسترخصين بولا شيء. انا هذا اللي لاحظته. غيرهم المشاريع بتلاقي مثلا مشروع عنده 30 طابق في البرج وفي كل طابق في مدري كم شقه وحاطط ماركه رديئه بموضوع المصاعد. فهي الماركات المانا منيحه، بيكون المصعد بطيء وبيعطل كثير وبيسبب مشاكل بصراحه. بينما لما يختاروا ماركة جيدة وهن ما عندهم هالطوابق أو هالعدد الشقق، فهذا دليل على أنه هن ما اشتغلوا، هن عم بيفكروا موضوع رخص أو ما رخص. يعني هن بدهم أنه سكان هذا المجمع أو عدد الشقق القليل هذا كلها تكون ناس راقية وناس محترمة. إضافة لذلك أنه منطقة بيوكشك ماجد تعتبر من المناطق الهادية الرايقة، بعيدة شوي عن مركز المدينة، ولكن منطقة ما فيها كثافة سكانية، واغلبها بيكون في إلى بحر، يعني هي تعتبر منطقة بحرية. في عندي هون الكوريدور هذا مع المدخل مساحتهم 12 متر. في هون خزانة مع مرآة من شان المانطو، وحدة 2 3 4 خزن مع مرايا. فمراية كتير كبيرة جاية من تحت لفوق، عاطية كتير جمالية بالكوريدور. في عندي هون الحمام الأساسي تبع الشقة، مساحته 5.03. الأبواب والأقفال كتير عجبوني جيدين. هون في خزن مع مرآة، في وحدة 2 3. المغسلة كتير كبيرة، في كمان تحتها دروج. الدوش هذا له بابين، هون باب على اليمين وباب على الشمال زجاج بينفتحوا وبيتسكروا. في دوشين حتى مو واحد صغير وواحد كبير، وفي ساحب للهواء. الحمام كله عاملينه سيراميك، هذا الشيء بيعطي عمر اطول للحمام، ما بيصير عندك رطوبه، ما بيصير في شيء. فانا لاحظت انه عن جد بهذا المشروع مشتغلين شيء كواليتي جدا ممتاز، شيء
يضاين ويستمر مع الشخص اللي بده يشتري أو اللي بده يسكن. هون في عندي غرفة من شان الغسيل. الغسالة ما أنا داخلة بسعر البيع، هي كمان الغسالة واي فاي، بنصح كمان الشخص يشتري مثلها. في فوق رفوف، الخزانة كتير كبيرة، في جنبها حتى كمان خزانة، وفي مقابلهم كمان خزانة، وحدة هون ووحدة هون. هدول من شان الأحذية. فبالكوريدور في كتير عندي خزن. أما بالنسبة للنقطة الثانية واللي هي أنا بعتبرها الأهم، سلبيات المشروع. موضوع السلبيات نحن لما بنذكره عن جد أحيانا كتير بنواجه مشاكل وصعوبات من قبل أصحاب المشاريع أو الناس اللي عم بيسوقوا لهي المشاريع، انه ليش ذكرنا السلبيات؟ لازم نحن نحكي عن مشروع هو الافضل في الكون، هو هذا المشروع ما في بعده مشروع ما له سلبيات. يعني هذا الموضوع عن جد مضحك، ما عم يقتنعوا انه ما في شيء بالدنيا ما له سلبيات، ما في مشروع بالعالم ما في له سلبيات، كل شيء في له سلبيات وايجابيات. ونحن اللي علينا انه نحكي للعميل، والعميل يا بيتقبل هي السلبيات يا اما ما بيتقبلها، بيشوف طلبه بمكان ثاني. وكثير ناس بتتقبل السلبيات على فكرة، كثير عملاء عنا بيتقبلوا السلبيات بكل صدر رحب وما عندهم أي مشكلة، بما أنه نحن صارحناهم فيها، فهن بيشوفوا حالهم ما عندهم أي مشكلة بهي السلبيات. فهدول الناس ما عم يقتنعوا بهذا الشيء، ما عم يقتنعوا في سلبيات وإيجابيات لكل شيء، وما عم يقتنعوا أنه الرزق على الله، كل فكرهم أنه نحن اللي عم نقطع برزقهم. فهي النقطة نحن عم نقولها من زمان ورح نضل نقولها، رغم انه كثير عم نواجه مشاكل وصعوبات يعني صدقا بهذا الامر. سلبياته لهذا المشروع، الشغله الاولى انه ما في عنده المسبح شتوي، الشغله الثانيه ما في ساونا ولا غرفه بخار ولا حمام تركي. الخدمات اللي متوفره اللي هي مساحات الخضراء، العاب للاطفال، المسبح الصيفي، وصاله الفتنس عاملينها مقابل المسبح بموقع كثير جميل. فأنا بعذرهم إنه هي الشغلات ما أنا موجودة، بصراحة معذورين لأنه المشروع ما كتير ضخم، المشروع صغير، وهذا الشيء كمان بدنا ما ننسى إنه بيخفض من قيمة العائدات. في عندي هون غرفة النوم الأولى مساحتها 12.8، مختارين بالديكور اللون الزهري فطالعة جميلة. طبعا هي الأشياء ما حتسلم، بس إنه هن مختارين الديكور زهري على إنه رح تكون هي الغرفة لبنت. هون في اللون الازرق مختارينه مشان انه اساس رح تكون لصبي، مساحتها 10.85، فهديك اكبر من هي الغرفه بشيء بسيط. طبعا في واجهه زجاجيه، ومثل ما ذكرت التدفئه مركزيه تحت الارض. وهون في عندي الماستر روم، هذا حمام غرفه نوم الابوين، مساحته 3.62. الدوش مساحته كتير كبيره، حلو الدوش مساحته. في عندي ساحب هواء، الحمام كله سيراميك مثل ما ذكرت، هذا الشيء كتير ايجابي. هاي المرآة كتير حلوه رغم انه ما في خزانه وراها، بس كتير جميله، بتستاهل انه الواحد يضحي. المفروض هون كمان عن طريق التاتش تشتغل انارته وتطفي. فهذا النوع شايفه انا قبل هيك كتير جميل بصراحه، حلو. فمساحه غرفه النوم لوحدها هي 18.84، في لها واجهتين زجاجيات، وحده هون ووحده هونيك. فاذا بنفتح هذا الباب وهذاك الباب بيصير في عندي هواء كتير، ممكن الشخص ما يحتاج حتى انه يركب مكيف. فالهوايات هون على البحر بتكون جميلة، والهواء بيكون نقي جدا، ما في كتير تلوث هون لانه ما في كتير سيارات، ما في كتير مصانع، ما في تعدد سكاني كتير كبير. فالهواء نوعا ما هون بيكون نقي والجو بيكون رايق. بالنسبة لاسم المشروع وموقع المشروع فهن متاحين أمامكم بشكل مباشر ومجاني، يعني نحن ما بنجبر أي شخص يستثمر عن طريقنا. نحن أول شركة في كل تركيا بتعطي موقع المشروع للعميل بشكل مباشر ومجاني. في كتير شركات تسويق بتركيا جيدة وسمعتها طيبة. شاركوا هذا الفيديو واشتركوا بقناتنا على اليوتيوب وفعلوا زر الجرس لحتى تصلكم إشعارات بالفيديوهات الجديدة. وكمان بإمكانكم تشوفوا فيديوهات ثانية لنا اللي راح تظهر هلا عندكم على الشاشة. كان معكم بلال، كنا قنوات سعيدة، سلام.